يختفي بالرغم من تناول الفرد للأدوية الخاصة بعلاج السعال. وفي هذا الفيديو سنناقش جميع أسباب السعال المستمر، بما في ذلك الأسباب الخطيرة والتي تتطلب مراجعة الطبيب فوراً. أسباب السعال المستمر الشائعة لها علاقة بالمسببات التالية: التدخين، التنقيط الأنفي الخلفي، الربو، الارتداد المعدي المريئي، التهاب القصبات المزمن، عدوى الجهاز التنفسي، الحساسية، تناول مثبطات الإنزيم المحول للأنجيوتنسين. لا يعد السعال مرضاً بحد ذاته، وإنما هو في الواقع آلية من آليات الدفاع عن الجسم لتخليص الممرات الهوائية من مسببات الأمراض والحساسية والبلغم. وعادة لا يعد السعال أمراً يدعو للقلق عندما يستمر لفترة قصيرة لا تتجاوز أسبوعين أو 3 أسابيع. أما في حال استمر السعال لفترات زمنية